سلام زينات، كي راكم عميراتي؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا غاية وصحتكم تكون لاباس. اليوم جيت نهضر على هذا المبيض الفوري البخاخ اللي راه داير حاله والناس كاع راهم يهضروا عليه. انا تاني شريته وجربته وراني جاية نعطيكم رايي فيه. البنات، هذا البخاخ يعني top وروعة، وانا شخصيا راني نستعمل فيه وهايل ويهبل ومسميته سلك الحاصلين. هذا البنات واروع ما يكون. يعني البنات استعمليه في وقت اللي تكوني مزروبه ولا مقلقة باش تروحي كاش بلاصة ولا تخرجي، ديريه تم تم تولي بيضة تهبلي، يعني في غضون ثواني تولي بيضة. وننصح به تاني العرايسات، عرايساتي الشابات، ما ننساش ما ننساكمش و toujours نخمم فيكم. هذا راح يفيدكم بزاف بزاف، ادوها معاكم surtout اليامات الوالا ونهار عرسك. نهار عرسك تاني روحي خبطي تدويشه الله الله وخبطيه في la peau تاعك تولي روعه. يعني فيه بزاف بزاف فوائد، يصحح التصبغات ويخفي العيوب والندبات والحرق الاسمرار، يعني يوحد لك لون البشرة علامة ويبيضها، وتستعمليه في القاع الجسم نتاعك وحتى المناطق الحساسه. روعه وهايل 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 وما نزيدش نهضر. هذا البنات شروه ما راحش تندموا عليه. والحاجة اللي شابه فيه تاني يعني حتى بالماء وما يروحش، سما مخير مخير في الصيف للعرايسات، للبحر، يعني حتى تعرقي لا يقعد la peau تاعك هذه هي، يعني ماشي كي تدخلي للماء تولي واحدة اخرى، تقعدي بيضة بيضة. حتى بالماء خاصك تحكي وتعاودي ولا ديري صابون باش يروح. شباب بزاف. وتاني le fait اللي ديريه في la peau تاعك، ça y est la peau تاعك تشربها، يعني حتى توشي بورقه ولا بيدك ما غاديش ديك الورقة تطلص ولا طاشيها ولا قشك طاشيه، لا ça y est يولي هذاك هو الجسم نتاعك. وطريقه الاستعمال سهلة بزاف بزاف. شوفوا، هذه هي العلبة نتاعه هنايا البنات. خلطوه غاية غاية حتى يتجانس المحلول اللي فيه، حتى يتجانس، خلطوه غاية غاية غاية، ومن بعد حطيه على المكان اللي راكي باغية تبيضيه ودخليه في البشرة تاعك غير بشوية بشوية حتى يدخل علامه. والحاجة ثاني شابه، راح تلقوه في كامل les cosmétiques، واللي في المكان تاعها يعني في الولاية تاعها ولا ما صابتاش، راح نحط لكم الانستغرام تاعهم و la page فيسبوك تاني، اللي راها باغية تكوموندي من عندهم ولا تكونتاكتيهم ويوفروا لها المنتوج. ومنتوج يعني في متناول الجميع، ال prix تاعه ماشي غالي، و même المنتجات يعني اللي عندهم شابين بزاف بزاف. alors ننصح به الناس، ان شاء الله يا ربي تشروه وتجربوه وتدعونا دعوه نتاع خير. وبغيت نهضر تاني على هذا l'anti-soleil، هذا الواقي الشمس اللي هضرت عليه déjà، وبزاف ناس شراته وجاوني لل privé وقالوا لي نجاة الله يعطيك الصحة، يعني هايل بزاف. يعني هذا يستعملوه للكبار وللصغار، يحمي la peau تاعكم من أشعة الشمس، وفيه بزاف les vitamines، مخير بزاف بزاف بزاف. يعني ديروه البنات وما راحش تندموا عليه، وان شاء الله يا ربي تجربوا كاع الحاجة اللي نقول لكم عليها. نموت عليكم البنات، وشكرا على الثقة نتاعكم اللي فيا، وشكرا على les commentaires، شكرا على الدعم نتاعكم، شكرا على كل شيء. نموت عليكم البنات وتهلاو في رواحكم، واستنوا الفيديو الجاي تاني على المنتجات تاع العناية بالبشره، راح نحطها تاني وراح نقول لكم على كل حاجة ان شاء الله. باي باي.